السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سورة النحل آية number 41. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون صبروا رو होठों गोल करें रूनी रूनी صبروا फिर से الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ما نزل إليهم نزل
जा की जो ज़ेर है उसको और बारीक करें। وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم फिर से على تخوف फिर से أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم फिर से ऊंची आवाज से एक एक हर्फ को वाज़ेह करें أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين يتفيأ ظلاله
देखें यतफय्यउ ऊ लंबा नहीं करेंगे। और ज़िलालुहु लाम पे क्या है, इसको ज़िलालहु नहीं पढ़े, फिर से पढ़े। अवलम यरौ इला मा खलक़ल्लाहु मिन शैइन यतफय्यउ ज़िलालुहु अनिल यमीन। यतफय्यउ ज़िलालुहु अनिल यमीन वश्शमाइलि सुज्जदन लिल्लाहि वहुम दाखिरून। यतफय्यउ ज़िलालुहु अनिल यमीन वश्शमाइलि सुज्जदन लिल्लाहि वहुम दाखिरून। वलिल्लाहि यस्जुदु मा फिस समावाति वमा फिल अर्दि मिन दाब्बह। वलिल्लाहि यस्जुदु मा फिस समावाति वमा फिल अर्दि मिन दाब्बह। फिर से पढ़ें। वलिल्लाहि यस्जुदु मा फिस समावाति वमा फिल अर्दि मिन दाब्बह। मिन दाब्बतिन वल मलाइकतु वहुम ला यस्तकबिरून। वल मलाइकतु ता पे क्या है, पेश। फिर से पढ़े। यखाफून रब्बहुम मिन फौक़िहिम वयफ़अलून मा युअमरून। यखाफून रब्बहुम मिन फौक़िहिम वयफ़अलून मा युअमरून। वक़ाल अल्लाहु ला तत्तखिज़ू इलाहैन इस्नैन। वक़ाल अल्लाहु ला तत्तखिज़ू इलाहैन इस्नैन। इन्नमा हुवा इलाहु वाहिद। فإياي فارهبون। وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا. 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 أفغير الله تتقون. أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله. وما بكم من نعمة فمن الله. ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم
فإليه تجأرون فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم إذا فريق منكم بربهم يشركون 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 ليكفروا بما آتيناهم آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون والله لتسألن عما كنتم تفترون لتسألن لا تسألن नहीं है لتسألن फिर से पढ़े والله لتسألن عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما
الآخرة مثل السوء للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى مثل الأعلى ولله المثل الأعلى مثل क्या होगा लाम पर कलकला? इस्लाम पर कलकला होगा? किस लाम पे होता है? किसी पे भी नहीं। अच्छा फिर से पढ़ें वलिल्लाहिल वहुवल अज़ीज़ुल हकीम वलौ युआखिदुल्लाहु الناس بظلمهم ما ترك عليها ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم والله لقد أرسلنا إلى من قبلك فزين لهم الشيطان
أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم والله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. ولهم عذاب أليم. ولهم عذاب أليم. عذاب أليم. फिर से पढ़ें ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه. إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.